الموت لأمريكا ولإسرائيل بالمقصود حثنا عروش. يا سيدي. اسمه ابو الحسين قتل صالح محمد. أين؟ في ميدي. في الجنة بياكل تفاح. يا سيدي. ابو رعد محمد يحيى قتل قالوا في جبهة تعز. في الجنة بياكل تفاح. يا سيدي يا سيدي. قالوا ابو علي استشهد في جبهة الفرضة. في الجنة بياكل تفاح. يا سيدي. قتل محمد. في الجنة بياكل تفاح. محمد. محمد من؟ محمد ابنكم. ما هو؟ محمد؟ من الذي ساقه ومن قال لهم يسيد؟ في الجنة بياكل تفاح. بياكل قال لك في الجنة بياكل تفاح. يا من اشعلت نار الحرب وارسلت غيرك، وانت في البيت مسترخي وسالي ومرتاح. ذوق ما ذاقوا اصحابك وحدد مصيرك، اقرب الناس لك في حفرتك يا غبي طاح. ضاعت القافلة وضاع معها بعيرك، لا تقول آح باياكل سفرجل وتفاح.